اذا مشاهدي متابعي قناة شوف تي في، مرحبا بكم في هذا المباشر من مدينة الدار البيضاء. كيف كتشاهدوا معنا في هذه الاثناء، انا غادي نصور غنشدان غنشدان واحد الكلبة من نوع dogue argentin، مولاها كيتاجر في المخدرات او في السيليسيون. فرقة المصلحة الولائية وفرقة محاربة العصابات التابعة للمصلحة الولائية الشرطة القضائية، من بعد معلومات دقيقة تمكنوا من إيقافه. هذا الشخص اللي كان برفقة هذه الكلبة، فهمتي، ولكن كتسناه. انتم كتشوفوا شحال هما موقفين البوليس، ما بغاش يمشي حتى ركبوها البوليس مشات معاه. شحال وهي واقفة ما بغاش تغادر المكان حتى ركبات معاه، حتى ركبوها معاه. حتى ركبوها معاه وغادي يديوها في الأثناء. هذا الشخص اللي كانت برفقة هذه الكلبة ومربيها ما بغاش يمشي، ركبوها معاه. ها هي نزلات، واو واو نزلات، ها هي نزلات، ها هي نزلات، ها هي نزلات. نتمناو بأن ما تصابش لأن لا ذنب لها. ها انتم كتشوفوا هو نوع شرس. شوف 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 كيفاش غادا عند مولاها، غادا عند مولاها. هي عاوتاني غادي تمشي باش تطلع للسيارة ديال الشرطة. ها هي طلع عند مولاها، هي طلعات عاوتاني. مولاها تعتقل. ما هي ما بغاش تمشي، ما بغاش تمشي. ها هي طلع عنده بحال سبحان الله، بحال عرفات بان هذيك السيارة ديال الشرطة. مولاها معتقل، ما بغاش تمشي وما بغاش تركب معاه في الطوموبيل ديال البوليس. سبحان الله. رجال الامن كيتعاملوا معاها بانسانيه. ها هما طلعوا عند مولاها، وفي الاثناء غادي يغادروا الى مصلحة.